لا إله إلا الله عليها نحيا وعليها نموت وبها وعليها نبعث إن شاء الله. ليلة القدر التي هلت بوادينا، ليلة القدر التي هلت بوادينا، اللهم اجعل لنا فيها النجاة، واجعل لنا فيها نورا ورحمة وهدى. ليلة القدر، ليلة القدر صراطا عظيما حفظناه. ليلة القدر، ليلة القدر دعاء نبينا حفظناه. نخطو عليه يا رب فارزقنا به ما نتمنى.